Bon، السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. Directement راح ندخل في صلب الموضوع. بالنسبة لخاوتي وخواتاتي الجزائريين، هذه اللي راك تشوف فيها هنايا هذه 500,000، هذه 500,000، 500,000. هذه نوعدك انه اذا تبعت هذا الفيديو جزء بجزء، ثانية بثانيه، وما ضيعت ولا لقطة منه، راح تولي تدخلها في سمانه. اسمع معايا مليح، اذا ما ضيعت ولا ثانية من هذا الفيديو راح تولي تدخل 500,000 في سمانه، لكن بشرط واحد: ماشي نتايا تتفرج الفيديو دقيقة تتفرجها ودقيقة ما تتفرجهاش، من بعد تجي تقول لي خدمت ودرت وما ربحتش. لا لا، تبع الفيديو، ركز معايا مليح، تبع الفيديو خطوة بخطوه، ثانية بثانيه، جرب الاستراتيجية اللي نعطيها لك في المدة الزمنية اللي نعطيها لك. اذا ما نجحتش، ركز معايا مليح، اذا انت ما نجحتش وما دخلتش دراهم، اروح عندي قول لي ما درتها وفي الوقت اللي قلت لي في الاستراتيجيه، روح انا نعطيك 500,000 تاعك، انا نعطيك 500,000 تاعك برك خدم. الحاجة اللي راح نشاركها معاكم يا جماعة اليوم هي استراتيجيتي السرية اللي كنت نخدم بها في اختصار الروابط مع موقع راح نديرو غير هكذا وصاي. المهم الاستراتيجية اللي خدمت بها انا شخصيا والسرية وتاعي واللي كنت انا ندير بها دراهم. ركزوا معايا مليح في هذا الفيديو. هاي لا 500,000، ها هو la preuve paiement، غير اليوم دخلتني، غير اليوم دخلتني تحت سمانه. Concentrez معايا bien وراح تشوفوا ايضا ارباح في داخل الفيديو. انت خويا ولا اختي، نعاودها لك المرة التالية، تبع الفيديو درجه بدرجة، ما تضيع منه والو. اذا ما درتش دراهم اروح عندي انا نعطيك دراهمك. Concentrez معايا. والناس اللي تكذبني وتقول باللي انت احنا رانا نتبعوكم ماناش نديرو دراهم، شوف هاد المقطع اللي راهو جاي دوكا. Bon جماعة، مباشرة نبداو في الشرح تاعنا تاع اليوم. الحاجة الأولى اللي لازم تفهمها أنه الموقع اللي راح نستغلوه اليوم في اختصار الروابط سموه موقع exe.io. اللي حاب يدخل من الرابط تلقى أسفل هذا الفيديو، ولا تدخلوا مباشرة راه قدامكم اسم الموقع. الحاجة الأولى اللي خلاتني نختار هذا الموقع بناء على عديد المواقع الأخرى، كاين أنه موقع صادق، موقع قديم أمريكي صادق، وكل مرة يخلصني. ودوك إن شاء الله بعد هذا الشرح القصير على الموقع راح نخلي لكم إثباتات السحب تشوفوهم بعينيكم. ركز معايا مليح ودوك شوية نوريك اثبات السحب. هذا الموقع الحاجة شابه فيه كون نزلوا هنايا انه موقع الحاجة الاولى احترافي، يعني ماني ندير له لا اعلان لا والو يا جماعة، ما كان la publicité لا والو، parce que الموقع déjà كبير وكاع ما عندك ما دير la publicité. الحاجة شابه انه بزاف يعني يهضروا على هذا الموقع، موقع شباب عنده عديد اثباتات السحب لعديد الناس راهم ساحبين منه، PayPal، Payeer، وعديد طرق السحب كما راكم تشوفوا معايا، وكاين عديد وعديد اكثر من 3000 صفحة فيهم اثباتات السحب. والحاجة الزوجة الشابة بزاف انه الCPM ولا نسبة الربح لكل 1000 اختصار لرابطك من هذا الموقع عالية بزاف، عالية توصل حتى ل 20 دولار. Bon حنايا ما راحش نستغلوا هادو تاع 3 دولار وكاع، لا l'équipe ركز معايا مليح، حنا راح نستغلوا ثلاث دول، ثلاث دول راح نستغلوهم، ركز معايا مليح. راح نستغلوا الامارات اللي CPM تاعها 9 دولار لكل 1000 اختصار، وراح نستغلوا السعودية اللي هي 5.5، والكويت اللي هي 5. هادو ثلاثة يعني ما يقارب 6 دولار لكل 1000 مشاهدة. أنا راح نوري لك كيفاش تحقق ما يقارب في 15 يوم، يعني ركز معايا الاستراتيجية هذه لازم تطبقها لمدة 15 يوم حتى 20 يوم. ركز معايا مليح، لازم 15 يوم حتى 20 يوم، إذا ما حققش منها أرباح ارجع ليا. المهم هذه الدول اللي راح نستغلوها. طريقة التسجيل راهي سهلة بزاف جماعة، ما عليك إلا أنك تدرك على هنا sign up، تعمر معلوماتك الشخصية هنا، الاسم المستخدم، الايميل، كلمة السر، تعاود كلمة السر، تترك هنا اقبل ثم تسجيل. احيانا يرسلوا لك رسالة تاكيد في الجيميل، تدخل عليها دير confirmer، من بعد تدرك على sign in يعني الدخول في حسابي، ثم تدخل. دوك ندخل لحسابي ونرجع لكم. Bon l'équipe، الحاجة الاولى من نفتحوا الواجهة تاعنا تجينا هاد la façade هنا، تحت راح تلقى الاحصائيات تاع الارباح، الفوق راح تلقى شحال عندك دراهم دوكا، كيما انا راه عندي واحد 80,000 قريب 100,000، هاي راه في ال compte هنايا. وهنا تلقى ال profil تاعك، هنا تلقى ال profil تبغي déconnecter. نجو منا اهم واجهه هنايا. Bon طرق الربح في هذا الموقع كاين زوج. الطريقة الاولى هنا تلقى اخر الاخبار تاع الموقع. الطريقة الاولى عن طريق الاحاله، تقدر تستغل الرابط تاعك تاع الاحاله، تبارطاجيه مع اصحابك مع فاميلتك في الجروبات، وتدي 15% من كل ربح يحقوه بدون لمس الارباح تاعهم. حنا ما راحش نركزوا على هذه اليوم parce que على بالي تقريبا الاغلبية فيكم ما عندهمش الناس يدعوهم باش يدخلوا ويعني ويربحوا معاهم، يعني يحبوا يحققوا الارباح عن طريق استراتيجية معينة. اليوم راح نشرحوها معكم. حاجة زوجه، الطريقة الثانية للربح دوك نشرحوها. المهم راح تروح الحاجة الاولى تروح settings، ثم تروح profile،. وتعمر كل المعلومات اللي يطلبوها منك. بالاضافة الى ذلك طريقه الدفع، راح تروح profil هنايا، تعمر كل المعلومات اللي يطلبوها منك، تنزل هنا تلقى ثلاث طرق للسحب: ال PayPal، ال Payeer وال RTM. حنا اللي عنده ال PayPal يسحب في ال PayPal، اللي ما عندوش PayPal وحاب يخلص CCP يركز معايا مليح، يسحب عبر ال Payeer، يفتح compte في بنك Payeer. بنك Payeer دوك نشرحه، خلوه هو تالي نشرحه. المهم تخير Payeer ومن بعد نقول لك شادير. المهم تعمر هذه المعلومات ثم ترجع للواجهة الخاصة بك. الان باش نوري لك برك انه هذا الموقع يعني فعلا يدفع كاع. ننزلوا هنايا، تلقاو هنايا انه ال total withdraw، الدفعات اللي راني سحبها ما يقارب 23 دولار زائد 4 دولار، واحد 30 دولار، يعني واحد 30 دولار. حسبوها كما تعرفوا 600 الف ولا هكذا. المهم واحد 30 دولار هكذا ولا 25 دولار، 500 الف، 600 الف من هذا الموقع. هذه اثباتات سحب من الموقع كما راكم تشوفوا معايا باش نبين المصداقية تاعو. الان ننطلقوا للاستراتيجية اللي راكم كامل تحوسوا عليها، كيفاش انا نقدر نربح من اختصار روابط ارباح جيدة توصل حتى ل 25 دولار ان شاء الله اسبوعيا. لما لا؟ لاني انا حقيقة ما خدمتش غير على هذا الموقع، خدمت على عديد المواقع الاخرى وحققت منها مئات دولارات، لكن هذا الموقع درته كتجربة فقط وخرج موقع مليح و CPM مليح، لذا ننصح بهذا الموقع افضل، واللي عنده موقع اختصار روابط اخر يروح له. الان ننطلقوا للاستراتيجيه. شوف ركز معايا مليح، راح تفتح قناة في اليوتيوب، ما تقول لي لا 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 واه، قلت لي راح نتبعك ثانية بثانيه وراح ندير كيما تقول لي باش ندير دراهم، اذا ما درتش انا نعطيك دراهمك. تبع معايا مليح، راح تفتح قناة يوتيوب سميها اي حاجة، راح تركز على عديد المواضيع. هذا المواضيع من بينها تهكير حسابات نتفليكس. تهكير حسابات نتفليكس يجيب لك مشاهدات مليحة بالالاف، كيما تشوف بالاثبات. هذه قناة خاصة بيا كيما تشوف معايا، باش نطلع برك تشوفوها، هيا لا فيها اكثر من 2500 مشترك. دير تهكير حسابات نتفليكس، هذه اولا ركز عليها شوية. ثانيا الالعاب، تحميل الالعاب اللي مازال ما تخرج، اللي راهي قريب تخرج وباللغه الانجليزية. هما الالعاب جماعة، شوفوا باللي الالعاب يحققوا لك مشاهدات، الاف المشاهدات و CPM عالي، شوفوا ها بالاثبات المشاهدات غير بالالاف جماعة. ثالثا راح تستغلوا الدراسة، مواقع الدراسة، اولا مواقع لعبه اخرى جماعة، شوفوا شحال المشاهدات، لعبه اخرى شوفوا شحال المشاهدات، باش نوري لكم بالاثبات من قناتي. كاين وحده لازم نوريها لكم هنايا، هيا لا المذكرات الدراسية ثاني يجيبوا لك مشاهدات كبيرة بزاف. هشوفوا 39000، 4000، 24000. لو تدخلوا للفيديوهات هذو راهي القناة قدامكم حكيم المعلوماتيه، تدخلوا عليها تروحوا للروابط تسيبوا روابط مختصره. ها ولا déjà راني نبان انا، ها راني نبان في الفيديو ها. المهم اما الطريقة الرئيسية اذا راك حاب تستغلها ودير منها دراهم اللي ننصحك بها بزاف، هي عبر استراتيجية سرية كنت نخدم بها في قناة اخرى، لكن للاسف ديك القناة محيت منها كاع الفيديوهات باش ننطلق في قناتي الاخيرة، وهنا درت شوية منهم تاني. سموه Snapchat Plus jailbreak للايفون عثمان، Snapchat Plus عثمان للايفون. هذا مجال فيه الدول اللي يسحقوه هما الدول السعودية والامارات والخليج، يعني دول الخليج، وال CPM عندهم مرتفع. واش دير؟ روح الفيديوهات هذو وشوفهم بعينيك. اكتب Snap عثمان، اكتب باللغة العربية، اكتب Snap عثمان بدون jailbreak، هكذا اكتب Snap عثمان بدون jailbreak، راح تلقى ناس دايرة des vidéos تاع Snap عثمان، بصح ما كاش ناس بزاف دايرين عليهم، كاش منافسه. شوف معايا les vues الله يرحم ليك الوالدين، شوف معايا les vues الله يرحم ليك الوالدين، عنده شهر جاب 45000 مشاهده، بالك كنت تدخل عنده تسيبو داير روابط مختصره، هذا 12000، هذا 100000. واش دير نتايا؟ هادو الفيديوهات كاين بزاف منهم normal تقدر ترفدهم تعاود تحطهم عادي، رفدهم وعاود تحطهم كيما هادو، surtout هادو ما لهمش حقوق طبع ونشر، رفده عاود حطها عندك في الفيديو تاعك، دير له تصويره شابه تكون تجذب، دي تصويره منا واحدة اخرى ولا دبر راسك، دير لها تصويره شابه. من بعد واش دير؟ في الروابط في الاسفل دير روابط من عند هذا السيد، عاود اختصرهم هنا. مثلا انا خيرت هذا الفيديو، c'est bon ن télécharger هذا الفيديو عندي اللي راك تشوف فيه هنايا، دقيقة برك ن télécharger هذا الفيديو، راكم تشوفوا فيديو صغير خفيف، ن télécharger ه عندي، نريقله، نشوف اذا داير روابط هنايا كما راكم تشوفوا هنايا. هذا رابط مباشر منا نلقاو ها ولا رابط المتصفح والادوات اللي يسحقوهم، ها مال هنا كما راكم تشوفوا حتى هو راه مختصره، راه داير رابط مختصر، دقيقة فقط، داير رابط مختصر. شنو ندير؟ ندخل في ذاك الرابط، نرفدو، ركز معايا، نرفد ذاك الرابط. نرفد ذاك الرابط، نجي هنا للموقع تاع اختصار الروابط، ندير انشاء رابط، ونضرك هنايا وندير له اختصار وندير انشاء الرابط، ندير انشاء للرابط جماعة. هكذا يعطيني الرابط الجديد تاعي، هذا نرفده ونحطه عندي في وصف الفيديو. الان طريقه اللي تجيب بها مشاهدات لهاد الفيديوهات بالخف. شوف، دي غير رابط ودي شوية هضره، دي شوية كلام تاع شرح اللي راه داير، وعلى العنوان عدل فيه شوية، دير 2020 زيد 2020، زيد لقطات جدد، راكم فاهميني. ثم روح لقناتي، ركز معايا، روح للقناة هذه تاع حكيم المعلوماتيات، ادخل على اي فيديو يتكلم على سناب هذا عثمان، اي فيديو، parce que مانيش داير واحد بركة ولا واحد، راني داير واحد زوج ولا ثلاثة سيتهم هنايا، واحد ها ولا الزاوج ها ولا الثالث، وكل فيديوهات يعني تجيب مشاهدات لاباس بها. تروح تدخل على ذاك الفيديو، تدخل على ذاك، حاب تدي تاعي دي تاعي عاوده ماشي مشكلة، تدخل على ذاك الفيديو، تنزل دي الوصف كيما راه، دي الوصف كيما راه، عدل الرابط، ها رابط مختصر كنت دايرة هنا، شوف عدل الرابط وحط تاعك، copier الوصف كيما راه به بهذه الكلمات كاملين، علاه هادوما اللي راح يجيبوا لك المشاهدين، ودير شوية كلمات مفتاحيه شابين وصوره مصغرة شابه وعنوان شباب، و publier كل يوم فيديو لمدة 15 يوم، كل يوم دي فيديو لمدة 15 يوم ونشر كيما هكا وبالرابط المختصر، كل يوم واحد جديد، كل يوم واحد جديد، كل يوم واحد جديد، بهذه الكلمات المفتاحيه. واذا ما دخلتش دراهم في غضون 15 يوم من موقع اختصار روابط وسحبتهم، ارواح عندي نعطيك حقك، ارواح عندي نعطيك حقك. يا جماعة ما تضيعوش هاد la chance، هذه استراتيجية سحريه ماشي سرية، كنت نخدم بها انايا ودرت منها الدراهم يا جماعة. Bon، نوصلوا لاخر خطوة اللي قلت لكم عليها. بالنسبة للناس اللي عندها ال PayPal c'est bon، رانا متفاهمين، تخرج دراهمك في ال PayPal. اللي ما عندهاش ال PayPal يروح يسحب في ال Payeer، يروح يسحب في ال Payeer. باش تنشأ حساب Payeer ما عليك الا انك تروح لجوجل تكتب Payeer، تدخل على هذا ال Payeer هذا تدرك فيه. ركز معايا مليح، يعني هذه الاستراتيجية صالحه لكل الدول العربية، اي واحد. ال CPM راح يكون عالي، اذا كنت انت في 1000 مشاهده تدي 6 دولار، 1000 اختصار تدي 6 دولار، كل فيديو يجيب لك 3000 4000 مشاهده، على الاقل 1000 يختصروا، عندك ربما 6 دولار حتى 5 دولار 6 دولار في الفيديو، قادر 10 فيديوهات تدخل 50 دولار تلحق مليون normal. انا اعطيتكم ال minimum قلت لكم 500,000، نتمنى ان الفكرة وصلت. تروح لهذا ال compte، تفتح compte جديد، دير ouvrir un compte هكذا وتعمر معلوماتك الشخصية، اسمك، لقبك، كيما العادة يا جماعة. هذا الحساب البنكي اللي سموه Payeer، الحاجة الشابة فيه ما يطلب لا visa carte لهم يحزنون. سجل فيه، عمر معلوماتك، تبع الخطوات، افتح حساب، مبروك عليك. بعد ما تفتح الحساب تلقى رقم ID، رقم ID صغير ترفده، تروح المعلومات السحب توضعه في معلومات السحب. الان بعد ما وضعته وسحبت دراهمك وراهم في ال Payeer، كيفاش ندير؟ تقول لي اسامة باش نخرج دراهمي عن طريق ال CCP، عن طريق موقع اسمه AliExchanger، شرحته 1000 مرة وراني نشرح فيه. هذا هو الموقع الوحيد اللي ربما يقدر يساعدك باش تخرج دراهمك. تروح لهذا AliExchanger، تبع معايا مليح، تختار طريقه الدفع اللي عندك، عندك Payeer، هاي لا Payeer، اما الروبل او دولار على حسب ما يدفعوا لكم. اذا دفعوا لك بالروبل تخير روبل، اذا دولار دولار. تروح هنايا ثم ترجع هنايا وتخير بريد الجزائر. الان بعد ما تخير بريد الجزائر يقول لك هنايا نحسبوا كل 1 دولار Payeer ب 17500 ونص. انت نقولوا دخلت 60 دولار، ها نقولوا لك دخلت 60 دولار شحال راح تجيك؟ ها 60 دولار راح يخلصوك 1,050,000. نتمنى ان الفكرة وصلت l'équipe. C'est bon، بالاستراتيجيه تعطيهم ال CCP تاعك هنا ولا البريدي موب تاعك ويخلصوك جماعة. هذا ما كان l'équipe. C'est bon، تعمر معلوماتك ويخلصوك في ال CCP ديالك. نتمنى ان الاستراتيجية وصلت جماعة، نتمنى ان المشروع اليوم عجبكم، كل شيء تبعوه بحذافيره، والمدة الزمنية 15 يوم. واذا ما حققتش اروح عندي كل رابط اسفل هذا الفيديو. حاجة تاليه l'équipe، اذا عجبك الفيديو هذا على بالي بلي ما راحش تبخل عليا، اذا عجبك، اذا ما عجبكش ما ديرش. اذا عجبك الفيديو هذا واستفدت ولو قليلا وحق التعب جماعة، من فضلكم ديروا لنا اشتراك في القناة اذا ماكش مشترك، وفعل زر الجرس باش يوصلك كامل الجديد تاعنا، و like تحفيزي. وصلونا 500,000 like، علاش لا جماعة؟ دعموا وليد بلادكم باش نزيد نقدم لكم المزيد. و bon courage، والسلام عليكم ورحمة الله.